يبقى الحكايه كلها يا اخوانا ان احنا عندنا المين اوفيس بتاعنا. تمام. المين اوفيس ده كان ينقسم لحاجتين، موظفين قاعدين في المين اوفيس وموظفين تانيين شغالين في برانش بره، شغالين وليكن في الفيلد في الحقول. تمام. ليهم اكونتس عندنا انما ما بيقعدوش في المين اوفيس. طب الاكونتس دي لازمتها ايه؟ اولا عشان لو واحد جه في اجازه مثلا وعايز يروح المين اوفيس يلاقي اكونت يلوجن بيه. ثانيا وهم من بره يقدروا يخشوا على الميل بوكسز بتاعتهم اللي موجوده على الاكستشينج. يقدروا يخشوا على الميل بوكسز بتاعتهم اللي موجوده على الاكستشينج. بيخشوا عن طريق الويب اكسس. دي لسه هناخدها المره الجايه على طول. الويب اكسس ماشي. شوف بيكتب كده في اليو ار ال، بيكتب نيم معين، النيم ده هو بيحصل له ريزولفنج للريال اي بي بتاع الفاير وول. الفاير وول يبدا ياخد الريكوست ويعمل له ري دايركت على الاكستشينج اللي وراه. هنشوف الكلام ده قدام شويه. الناس دي بقى لما احنا ربطنا ما بيننا وما بينهم خلاص محتاجين نعمل لهم سنترلايزد ادمنستريشن، يبقى لازم يبقى ليهم اكتيف دايركت. الفكره وما فيها بقى السؤال اللي هتساله لنفسك اللي قلنا عليه، الناس دي اوريدي ليها اكونتس في المين. يعني مثلا تعالى نتست بيوزر اسمه احمد سرحان. احمد سرحان. احمد سرحان ده هوت يوزر موجود فين؟ ها؟ يوزر موجود في المين. بس احمد سرحان ده قبل ما نعمل خط الربط ده موظف شغال في الحقول. ده راجل مهندس هناك في الحقل معايا. فبيحتاج الاكونت بتاعه ده علشان ياكسس الميل بوكس بتاعه. وبيحتاجه كمان لما يجي في المين اوفيس يلوجن من على ايه؟ على اي ماشين على الدومين. ماشي؟ طيب دلوقتي خلاص احنا بقى عندنا برانش. دلوقتي بقى عندنا خط ربط. واحمد سرحان قاعد هناك. احمد سرحان بقى عنده جهاز ومكتب هناك. فبستخدم الاكونت بتاعي اللي اسمه احمد سرحان بس اللي الجديد اللي في الاكتيف دايركتوري. الاكونت بتاعي اللي انا هظبطه على الاكتيف دايركتوري الجديد ما هوش احمد سرحان اللي في المين. هو نفس الشخص انما مش نفس الاكونت. فمش هقدر استخدمه علشان اكسس بيه ايميلاتي القديمه او افتح بيه الميل بوكس بتاعي ايام ما كنت هناك. طب مثلا ينفع الاثنين يعني مش هو نفس الاكونت ولا ما ينفعش اعمل اثنين اكونت؟ ما ينفعش اعمل اثنين اكونت في نفس الدايركتوري. انما ده تشايلد. احمد سرحان بتاع المين غير احمد سرحان بتاع البرانش. الاكونت هو نفس الاسم. بنتكلم عن نفس الاسم. معايا يا باشمهندس محمد؟ ماشي؟ فتعالوا الاول مبدئيا نعمل التشايلد وبعدين نشوف هنظبط الحته بتاعت الاكستشينج دي ازاي. لما بنيجي نعمل التشايلد من ايام الاكتيف دايركتوري كنت بقول لك ان انا عندي نوعين من التشايلد. كان عندي تشايلد اسمه تشايلد with delegation وتشايلد without delegation. يعني ايه بقى with delegation ويعني ايه without delegation؟ child with delegation دي معناها ان التشايلد عنده الدي ان اس بتاعه، الاوثنتيتيف دي ان اس اللي بيخدم عليه. التشايلد without delegation دي معناها ان التشايلد بيعتمد على الدي ان اس بتاع البيرنت دومين، وده نوت ريكومندد لما يكون البيرنت والتشايلد مش مع بعض في نفس اللوكيشن. يعني في الحاله بتاعتنا اللي فاتت دي لازم نعملها تشايلد ويز ديليجيشن. ليه؟ لان لو عملتها تشايلد ويزاوت ديليجيشن احنا عارفين اهميه الدي ان اس ايه؟ ريسورس لوكيتور، ده اللي من خلاله هقدر اوصل للدومين كنترولر اللي اوثنتيكيت منه، من خلاله هريزولف النيم بتاعت الريسورسز. فاهم؟ فمهم جدا وجود الدي ان اس عندي في الانفايرمنت، صح؟ فلو انا هعمل تشايلد without delegation يبقى الدي ان اس بتاعي هناك في المين اوفيس، صح؟ فلو اللينك وقعت ما بيني وما بين المين اوفيس مش هقدر اطبع على برينتر، مش هعرف اطبع على برينتر، مش هعرف اكسس شيرد فولدر. ليه؟ لان الدومين كنترولر
اللي بروح اخد منه تيكت علشان اكسس بيها ريسورس هو موجود عندي في اللوكيشن بتاعي، انما مش لاقي السيرفر اللي يدلني مين هو الدومين كنترولر. عارفين اي يوزر عشان يوثنتيكيت يكلم الدومين كنترولر يوثنتيكيت منه، وعلشان ياكسس ريسورس برضه بيروح يكلم الدومين كنترولر علشان ياخد منه تيكت، صح كده؟ طيب اليوزر بقى عشان يوصل للدومين كنترولر سواء في عمليه الاوثنتيكيشن سواء علشان ياخد منه تيكت، لابد من وجود دي ان اس يقول للكلاينت فين هو الدومين كنترولر اللي في النتورك، صح؟ دومين كنترولر بيبقى مسجل في الدي ان اس حاجه اسمها سيرفيس ريكورد. كلاينت يسال الدي ان اس فين الدومين كنترولر، الدي ان اس يقول له انت عايز توصل للدومين كنترولر اللي في النتورك، دومين كنترولر الاي بي بتاعه كذا، ماشي؟ فالعمليه دي بتحصل بشكل مستمر كل ما اجي اكسس ريسورس. فطبعا لو الدي ان اس بتاعي مش معايا في نفس النتورك تبقى مشكله كبيره، ان انا لازم اروح هناك اوفر ان وان لينك علشان اوصل من خلال الدي ان اس للايه، للراجل بتاع اللي بيلعب سيرفيس ريكورد هنا اللي مسؤول عن الكابو سيرفيس ريكورد، وابدا ان انا اوثنتيكيت منه. صحيح انا بكيش بس برضو الكاشنج ده هو بيبقى له تايم محدد، صح؟ على الاقل الكاشنج دوت بيطير كل ما المكنه تعمل ستارت، ماشي؟ فهتقابلني مشكله كبيره، المشكله دي ان لو اللينك وقعت خلاص انا كده مش هعرف الوجن، مش هعرف اكسس ريسورسز نتيجه ان مش عارف مين هو الدومين كنترولر اللي في النتورك عشان اروح اساله، ماشي؟ فدي مشكله كبيره بتقابلني. عشان كده احنا نوت ريكومندد بالمره ان احنا لو هنعمل تشايلد والتشايلد دوت يكون في انذر فيزيكال لوكيشن، يعني انذر فيزيكال لوكيشن عن البيرنت، ان احنا نعمله without delegation، ده نوت ريكومندد بالمره. انت اعمل التشايلد ويز ديليجيشن، اعمل التشايلد ويز ديليجيشن لما يكون التشايلد في نفس اللوكيشن بتاع البيرنت. هو في حاجه كده؟ في حاجه كده، في شركات بتبقى عامله ايه روت دومين ولكن اسمه abc.local وعامله تشايلد لكل اداره وكلنا في مبنى واحد. وقتها التشايلد ممكن اعمله without delegation، يعني التشايلد ما يبقاش عنده الدي ان اس بتاعه، يعتمد على الدي ان اس بتاع البيرنت. فالتشايلد نفسه بينزل از فولدر كونتينر جوه الايه؟ جوه الزون بتاعت البيرنت. لو تفتكروا في كورس الاكتف معايا؟ فانا هنا في السيناريو بتاعي اللي انا بحكيه احنا عايزين نعمل ايه؟ عايزين نعمل تشايلد والتشايلد دوت في انذر فيزيكال لوكيشن، فلازم نعمله ايه؟ ويز ديليجيشن، يبقى عنده الدي ان اس بتاعه، يبقى عنده الدي ان اس بتاعه. فبتتظبط ازاي بقى دي؟ لازم اجي عند البيرنت دومين وافتح الدي ان اس واجي على abc.local معايا ورايت كليك كده واقول له انا هعمل نيو ديليجيشن. نيو ديليجيشن بس علشان تقدر تعمل ديليجيشن لمكنه معينه لابد اصلا ان في الزون دي يكون ليها هوست ريكورد. المكنه اللي انت هتعمل لها ديليجيشن يكون ليها هوست ريكورد اللي هو السيرفر بتاع التشايلد. فهو السيرفر ده انا مسميه ايه؟ مسميه تشايلد، صح؟ ومديله الاي بي 207 ومديله الاي بي 207. فهروح جاي هنا قايل له انا عايز اعمل هوست ريكورد جديد اسمه تشايلد. ده اسم السيرفر على فكره، اسم السيرفر، ماشي؟ واخد الادرس ده. صعب الكلام؟ واروح جاي بقى قايل للزون انا عايز اعمل جواكي نيو ديليجيشن. نكست. اسم الدومين هيبقى الجديد. الدومين هيبقى اسمه ايه؟ لا دومين مثلا فيلد مثلا field.abc.local. نكست. طيب الدومين ده بقى هتعمله على انهي مكنه؟ براوز على المكنه اللي اسمها تشايلد. ممكن كده؟ فاذا المكنه دي هتبقى عباره عن ايه؟ دومين كنترولر وديليجيتد دي ان اس. ديليجيتد دي ان اس ايه؟ يعني ايه كلمه ديليجيشن؟ ديليجيشن معناها توكيل، ماشي؟ ان انا يا تشايلد اخليك انت، هوكلك انك تبقى انت مسؤول عن الدي ان اس بتاعك. ده المقصود بكلمه ديليجيشن، ماشي؟ نكست. اوكي نكست.
فينيش. شايف؟ فلما اروح بقى عند التشايلد هاجي على التشايلد اقول له ايه بقى؟ دي سي بروم next domain controller for a new domain. next انت child in existing tree. next مين من حقه يعمل child جوه الفورست؟ انتربرايز ادمن اللي هو مين؟ اللي هو الدومين ادمن بتاع الدومين اللي اسمه اي بي سي. صح؟ بقى ادمنستريتور باسورد بتاع الدومين اللي اسمه abc.local. صح؟ خلي بالك لازم على المكنه اللي بتلعب تشايلد دومين لازم تكون مشاور على 1.200 ليه؟ علشان يعرف يوصل ل abc.local يبقى تشايلد منها. صح؟ هروح قايل له بعد كده نيكست. البيرنت دومين مين؟ كده الدي ان اس شغال زي الفل، سكينه في الحلاوه. حلو؟ التشايلد دومين هيبقى اسمه ايه؟ لازم يبقى نفس الاسم اللي انت عملت له ديليجيشن ليه جوه الزون، لازم. ما ينفعش يتغير. لو اتغير يبقى الديليجيشن مش هيشتغل. يبقى ينزل التشايلد ويزاوت ديليجيشن. تبص ليه كانت لنفسه فولدر هنا تحت الزون وبقى ده الدي ان اس بتاعه، البيرنت الدي ان اس. ماشي؟ اروح جاي هنا قايل له ايه بقى؟ التشايلد دومين اسمه فيلد. نيكست. نت بايس شفت الحته دي بقى؟ لو كنت عامله تشايلد without delegation ما كانش سالك على دي ان اس. انما نتيجه ان هو راح يكلم الدي ان اس يقول له خدني تحت منك كونتينر، قال له لا يا عم ده في ديليجيتد ريكورد متكريت ليك. الادمنستريتور بيقول ان انت هتبقى مسؤول، فعشان كده راح راجع قال لك طب خلاص ما دام هبقى انا المسؤول نزل لي بقى دي ان اس. هو اللي مفهومه دي اسمها تشايلد with delegation. عارفين وقتها ايه اللي هيحصل؟ وقتها بقى لو اللينك وقعت، اللينك دي وقعت ما بين البيرنت والتشايلد، اللينك دي لو وقعت مفيش اي مشكله هتتم. المشكله كلها ان الناس اللي عند التشايلد مش هتقدر تاكسس الريسورسز اللي موجوده في البيرنت، انما ستيل قادرين يشوفوا الريسورسز اللي عندهم، قادرين يطبعوا، قادرين يعملوا اوثنتيكيشن. فاهم؟ انما لو كان التشايلد ده بقى without delegation يعني معتمد على الدي ان اس بتاع البيرنت مفيش حد يعرف يلوجن. ليه؟ علشان الكلاينت يلوجن لازم يروح يكلم الدي ان اس اللي عند البيرنت يساله فين الدومين كنترولر بتاعي اللي اوثنتيكيت منه. علشان اي حد ياكسس اي ريسورس لازم يروح يكلم الدي ان اس بتاع البيرنت يقول له فين الدومين كنترولر بتاعي علشان اخد منه تيكت اروح بيه للريسورس. فبص تلاقي الدنيا وقفت وانس ان اللينك وقع. وارد ان اللينك تقع، وارد ان اللينك تقع لان دي حاجه اكسترنال عند السيرفيس بروفايدر مش هقدر اتحكم فيها. صح؟ صح؟ هقول له فينيش واعمل ريستارت. خلي بالك التشايلد لما بيجي يقوم بياخد وقت شويه عقبال ما يقوم التشايلد. انا دلوقتي عندي فورست، الفورست دي فيها 2 دومين، فيها دومين اسمه abc.local وفيها دومين اسمه field.abc.local. صح؟ وفي هنا دي ان اس، صح؟ وفي هنا دي ان اس، صح؟ السيناريو ده هو بقى علشان يكتمل لابد ان حضرتك تعمل ايه؟ لابد انك انت تكريت سكندري زون في كل دي ان اس من دول للدومين الثاني. يعني انا دلوقتي مثلا الناس اللي هي join field.abc.local لو عايزين يكلموا abc.local، لو عايزين يكلموا ريسورس عند abc.local، مين اللي هيريزولف في الدي ان اس بتاعهم؟
افترض ان هو ما عندوش زون اسمها اي بي سي دوت لوك، عنده فيلد دوت اي بي سي دوت لوك، فلا بد انك تكريت له سكندري زون علشان يقدر يهندل الريكوست اللي رايحه الاي بي سي دوت لوك. زي ما بنعمل في التراست كده. زي ما بنعمل في تراست بالظبط، نفس الكونسبت بالظبط. دي ان اس اللي فوق وعنده ديليجيتد ريكورد، عنده ديليجيتد ريكورد، انما الديليجيتد ريكورد ده هو ما فيهوش ريسورسز، ما هي الزون، فلا بد برضو لازم عند الدي ان اس البرايمري تكريت سكندري زون لمين بقى؟ للفيلد. يا اما هستخدم الكونسبت بتاع الفوروردرز، ماشي؟ ولو تاخد بالك من حاجه لما التشايلد يقوم، لما ربنا ينتهي بالسلامه، هتلاقي ان هو اوتوماتيكالي في الدي ان اس بتاع التشايلد عامل فورورد على الدي ان اس بتاع البيرنت. يعني ايه؟ يعني لو حد سالني على اي حاجه ما هياش فيلد دوت اي بي سي دوت لوكال، فورورد على الدي ان اس اللي فوق. التشايلد قام اوبشنز، هتلاقي دلوقتي عندك فيلد واي بي سي، اختار فيلد ولوجن. لو تلاحظ حاجه بقى ان هو على كارت النتورك هتلاقي البريفير دي ان اس انا كان 1/200 صح؟ خلاص 1/200 ده احنا استخدمناه علشان نلوكيت الفورست وننزل از تشايلد جواها، انما بعد كده بقيت انا الدي ان اس، انا الديليجيت الدي ان اس. اللوب باك ادرس دي معناها انا، ماشي؟ دي حاجه. لو فتحت الدي ان اس هنا هتلاقي زون كرييتد. لو وقفت على السيرفر وجبت الفوروردرز هتلاقي ان الراجل ده هو اي حاجه all other DNS domains، يعني اي حاجه بخلاف field.abc.local يفورورد على مين؟ على 1/200. تمام؟ احنا ممكن نشيلها ونحدد له فعلا specific DNS suffix. يعني ايه؟ يعني نقول له الدي ان اس دومين اللي اسمه abc.local، يعني مش اي حاجه، لا ده تحديدا فورورد على مين؟ فورورد على 192 168 1/200. ماشي؟ نروح جايين هناك عند البرايمري هو اللي بيعمله اوتوماتيك ايه بالظبط؟ بيعمل فورورد زي ما حضرتك بتعمل كده، ولا بينزله في السكندري زون؟ فورورد field.abc.local اعمل ايه بقى؟ فورورد على 192 168 1/207. ماشي؟ ابلاي اوكي. نتست. لو جيت هنا قلت له بينج field.abc.local عمل ريزولفنج صح؟ لو رحت هناك عند التشايلد وقلت له بينج abc.local عمل ريزولفنج، يبقى كده الدنيا شغاله زي الفل. ماشي؟ حلو معايا؟ برضو لو رحنا هناك عند البيرنت وفتحنا الاكتيف دايركتوري دومينز اند تراستس هتلاقي ان انا بتراست في تشايلد عندي اسمه فيلد. مفهوم؟ لو جبت هنا جبت البروبرتس تراستس هتلاقي ان ايه؟ انا بتراست تشايلد عندي اسمه فيلد، والتراست دي اتبنت اوتوماتيكالي ما ينفعش تتموف. يعني بص دي ينفع موفها ليه؟ لان دي كانت فورست تراست احنا عملناها قبل كده، والفورست تراست ما بتبقاش بيلت ان. فورست تراست ببنيها بايدي، وما دام ببنيها بايدي يبقى ينفع اموفها. ما دام ببنيها بايديا يبقى ينفع اعمل لها ريموف. انما دي بيلت ان. بيلت ان يعني ايه؟
المفترض اي بيرنت بيثق في ابنه باي ديفولت. مفهوم كده ولا ماشي؟ نفس الكونسبت بالظبط. لو رحت وقفت على الفيلد وجبت البروبرتس هتلاقي في حاجه اسمها تراست. هتلاقي ان الفيلد بيثق في ابوه. ده بالنسبه لي بيرنت، ابويا بثق فيه والثقه رايحه جايه وبلت ان، ما ينفعش اموتها. صعب الكلام؟ مش فيها مشاكل؟ طيب الاكسشينج بقى ايه وضعه دلوقتي؟ الاكسشينج ايه وضعه؟ يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي اوريدي عندي اكونت اسمه احمد سرحان هنا في الاي تي. احمد سرحان ده هو ما كانش يوزر بيجي يلوجن عندي، امال ايه؟ ده يوزر له اكونت وله ميل بوكس بيأكسس بالاكونت بتاعه دوت الميل بوكس من بره من الفيلد. صح؟ دلوقتي احنا ربطنا ما بين التو برانشز. فايه المانع ان نخلي احمد سرحان ده هو يبقى اكونت هناك مش هنا؟ معايا؟ بس خلي بالك انا دلوقتي لو دلته وكريته هناك وعملت للراجل اللي هناك ميل بوكس مش هيقرا ايميلاته القديمه. دي مشكله كبيره. فالموضوع لازم يتعمل باحترافيه. صح؟ معايا؟ اولا علشان اخلي الاكسشينج يخدم على الدومين اللي تشايلد لابد ان انا اعمل ايه بقى؟ بص يا سيدي، هاجي على الاكسشينج واعمل ايه بقى؟ فين السورس بتاع الاكسشينج؟ السورس يكون موجود هنا عندي على السيرفر بتاع الاكسشينج، ما يبقاش بس فيه سبيس ما بين الكلام. يعني ممكن نخليها اكسشينج عشان الكوماند 2007. ماشي؟ تمام كده؟ واجي على السيرفر دهوت واروح اعمل ايه بقى؟ واروح جاي فاتح الكوماند برومبت اقول له خش على الاي، ادخل جوه الفولدر اللي اسمه اكسشينج 2007. ايه؟ لا خش جوه الفولدر اللي اسمه اكسشينج 2007. هتلاقي جوه منه ملف اسمه setup.com. ملف اسمه ايه بقى؟ setup.com سبيس سلاش. استخدم الملف دهوت علشان تعمل لي حاجه اسمها بريبير دومين تدي له اسم الدومين الجديد. ايه؟ ازاي مش مكتوب في الكوماند؟ مش مكتوب في field .abc.local. تمام. سلاش بريبير دومين وتدي له اسم الدومين اللي انت عايز تعمل له بريباريشن. بريبير دي معناها ايه؟ بريبير دومين معناها ايه؟ فاكرين ايام 2003 كان في حاجه اسمها دومين بريب، في 2007 اسمها بريبير دومين. دي معناها ايه؟ لما يكون عندي تشايلد علشان اقدر اكريت اتريبيوتس تخص الاكسشينج الاوبجكتس اللي عنده بعمل له حاجه اسمها بريباريشن. بعمل له حاجه اسمها ايه؟ بريباريشن. بريبير ده الكوماند اللي انا بستخدمه. لما جينا ننزل الاكسشينج لاول مره كان في كوماند اسمه بريبير اي دي، بريبير اكتيف دايركتوري اي دي. تمام؟ ف ايه؟ ماشي. لما كنت بعمل بريبير اي دي هو لوحده كان بيعمل اكستند للسكيما وكان بيحضر الدومين نفسه اللي فيه الاكستشينج علشان خاطر حضرتك انستول جواه اكستشينج. انما دلوقتي انا عندي تشايلد، التشايلد دوت انا عملته واوريدي عندي اكستشينج سيرفر. يعني الاكستشينج ما نزلش والتشايلد موجود. لو كان الاكستشينج نزل والتشايلد موجود كنت اكتفيت بالكوماند اللي اسمه بريبير اي دي.
انما ده التشايلد اتعمل بعد الاكستشينج ما نزل، فانا محتاج ان انا ابريبير التشايلد نفسه. فدلوقتي قال لي ايه بقى؟ قال لي كومبليتد، صح؟ فلو دخلت بقى هنا جوه الاكتيف دايركتوري على الروت دومين، لو دخلت جوه الروت دومين هتلاقي فيه او يو اسمها مايكروسوفت اكسشينج سكيورتي جروبس، تمام؟ هتلاقي جروب اسمها ايه؟ اسمها اكسشينج سيرفرز ممبرز، جوه منها مين؟ جوه الميل سيرفرز اللي عندي في الانفايرمنت، وجوه منها 2 جروبس معايا. جروب اسمها اكسشينج انستول دومين سيرفرز موجوده في abc.local، واللي تهمني بقى اكسشينج انستول دومين سيرفرز موجوده في field.abc.local. يبقى كده هو عمل ايه؟ يبقى كده هو عمل بريبريشن للدومين اللي اسمه فيلد. يبقى اذا انا لو رحت عند التشايلد نفسه Active Directory Users and Computers، وقفت هنا فوق قلت له View Advanced Features، هتلاقي نزل عندي كونتينر اسمه مايكروسوفت اكسشينج سيستم اوبجكتس معايا كده، وجواه الجروب دي. فكده اقدر اكريت اتريبيوتس للاوبجكتس اللي موجوده عندي هنا في الفيلد تخص الاكسشينج، ماشي كده. اقدر اكريت اتريبيوتس للاوبجكتس اللي عندي في الدومين ده، هو كأن الاكسشينج معايا في الدومين ده. مفهوم ولا مش مفهوم؟ ماشي يا باشمهندس معايا؟ فتعالى بقى نشوف بقى الكلام ده. بص بقى، انا هكريت هنا يوزر، اليوزر ده هو اسمه احمد سرحان، ادي احمد سرحان، اللوجو النيم ايه سرحان، نيكست، وادي الباسورد بتاعته. اليوزر اللي هنا اكسس الاكونت بتاعه للميل عنده؟ لا، ادي الباسورد، نيكست، فينيش. احمد سرحان ده لو جبت البروبرتيز بتاعته، الراجل ده هو عنده ايميل ادرس لسبب ان هو ما عندوش ايه؟ ميل بوكس، صح؟ احمد سرحان ده هو ملوش علاقه باحمد سرحان ده هو، ده يوزر في الدومين اللي اسمه abc.local، وده يوزر في الدومين اللي اسمه فيلد. هو نفس الشخص انما يمتلك 2 اكونت. الدوبليكيشن هنا جه منين؟ جه لان احنا اصلا ما كانش عندنا دومين اسمه فيلد، وكنا مكريتين للراجل ده هو اكونت في الدومين الرئيسي اللي اسمه abc.local بيأكسس بيه ميل بوكس. انما لما ربنا كرمنا وعملنا لينك وعملنا هناك تشايلد، اليوزر بقى اللي اسمه احمد سرحان ده عايز يقعد هناك يلوجن على التشايلد، فعملت له اكونت هناك، بس الاكونت بتاعه ده هو ما يقدرش يشوف بيه الميل بوكس بتاع احمد سرحان اللي ايه؟ اللي في ABC. الاكونت بتاعه اللي هناك عند التشايلد ما يقدرش ياكسس بيه الميل بوكس اللي موجود على ABC. مفهوم القصه ولا مش مفهومه؟ بس دلوقتي يقدر بقى. لا ما يقدرش. هيقدر ازاي؟ انا حاجه عملت كده. عملت ايه؟ انا عملت بريبير علشان اليوزر اللي اسمه احمد سرحان اقدر اكريت له اتريبيوتس، اقدر اكريت له ميل بوكس، واقدر اكريت له اتريبيوتس تخص الاكسشينج. هذا ليس معناه ان هو يقدر ياكسس الميل بوكس بتاع احمد سرحان اللي في ABC مع انه نفس الشخص. مفهوم ولا مش مفهوم؟ يبقى هيعمل له ميل بوكس تاني بقى مختلف مفترض. صح. المفترض تتعمل ازاي بقى دي؟ بص بقى، انا لو رحت هناك على الميل سيرفر بتاعي، فتحت الاكسشينج، recipient configuration mail box،
هتلاقي ان في اوريدي ميل بوكس لليوزر اللي اسمه احمد سرحان. بس احمد سرحان دوت انهي واحد فيهم؟ احمد سرحان ده اللي عند اي بي سي، صح؟ صح بالظبط. تعالى بقى نظبطها ازاي؟ هاجي هنا من جوه الاكستشينج ورايت كليك على اليوزر دهوت واقول له ايه؟ واقول له ريموف دي معناها ايه؟ اتشال. removing the mailbox will remove the Windows user object. معايا كده؟ يعني هيدلته كمان من الاكتيف دايركتوري. بس خلي بالك لما تيجي تدلته لي من جوه الاكستشينج، ما تدلتهوش من جوه الاكتيف دايركتوري. وبرده انت لو دلته من الاكتيف دايركتوري هيدلت الميل بوكس، ماشي؟ بس في فرق بقى. لما اتدلته من جوه الاكتيف دايركتوري خلاص اليوزر والميل بوكس بتاعه في خبر كامل. انما لما اتدلته من جوه الاكستشينج اليوزر اتدلت من الاكتيف دايركتوري والميل بوكس بتاعه اتدلت برضه، بس ما زال موجود عندي في ديسكونكتد ميل بوكس. فريش بس تلاقي راجل ظبط احمد سرحان. حلو كده؟ صعب الكلام؟ في اي مشاكل؟ طيب تعالى بقى نقف هنا على الريسيبيانت كونفيجريشن ونرايت كليك ونقول له من فضلك انا عايز اموديفاي الريسيبيانت سكوب. يعني ايه؟ عايز اقول لك تبص على ايه بالظبط؟ انا مش عايزك تبص على الدومين اللي اسمه abc.local، انا عايزك تبص لي على الدومين اللي اسمه ايه بقى؟ فيلد. ماشي؟ وتستخدم الدومين كنترولر اللي اسمه تشايلد. اوكي. فراح جايب لي الليسته فاضيه. الليسته فاضيه دي معناها ايه؟ لسه مش حد عمل البوكس. مفيش ريسيبيانت هنا. حد اقول له ايه بقى؟ طب انا عايز اكريت نيو ميل بوكس. خلي بالك انا في الفيلد .abc.local يوزر ميل بوكس existing user add، جاب لك الناس اللي في الفيلد اللي هم ايه بقى؟ ها؟ صح؟ اللي هم ما لهمش ميل بوكس هناك. صح كده؟ جايب لك شويه اكونتس هناك ما لهاش ميل بوكس. مفهوم ولا مش مفهوم لحد دلوقتي؟ مفهومه ولا مش مفهوم؟ حلو. هروح قايل له ايه بقى؟ احمد سرحان. واروح قايل له ايه؟ اوكي. صح؟ صح؟ طب انا لو عملت كده يبقى انا بعمل ايه؟ نعمل ميل بوكس جديد ونعمل ادرس ميل بوكس جديد لليوزر اللي اسمه احمد سرحان، صح؟ طب وايميلاتي اوديها فين؟ وايه؟ ايميلاتي اوديها فين؟ ايه بقى القديمه ولا الجديده؟ القديمه. مع كده هنعمل دي مشكله. ديسكونكت بقى. اجيبها ازاي من الديسكونكت؟ انا ما اقدرش اديسكونكت ميل بوكس قديم ليوزر جديد اليوزر ده هو عنده اوريدي ميل بوكس. اقولها تاني؟ يعني انا دلوقتي لو كريت اكونت اسمه احمد سرحان وكريت له ميل بوكس مش هقدر اجيب الميل بوكس القديم اللي هو في الديسكونكتد الينكو باحمد سرحان، اكونكته على احمد سرحان. مش هينفع. لما تجيب ميل بوكس من الديسكونكتد ميل بوكسز لابد انك انت تكونكته على يوزر ملوش ميل بوكس اصلا. يعني الخطوه دي ما تعملهاش بقى. مفهوم ولا مش مفهوم؟ لو انت عملت كده ودوست اوكي وقلت له نيكست نيو ما عملناش حاجه. يبقى احمد سرحان اي نعم بقى له ميل بوكس جديد بس خلاص ايميلاته القديمه ضاعت. صح؟ يبقى انا بقى المفترض اعمل ايه؟ لما لو ملوش ميل بوكس ناخد القديم. هو احمد سرحان دلوقتي الاكونت الجديد ملوش ميل بوكس. اروح جاي في الديسكونكتد اقف على ده ورايت كليك واقول له كونكت. هقول لك ده موجود. هيفتح لك نفس الشاشه. ماشي؟ ها نيو ماتشنج يوزر
يعني يوزر بيماتش النيم اللي اسمه احمد سرحان، يعني اسيرش على يوزر ملوش ميل بوكس برضه اسمه احمد سرحان، ولا اكزيستنج يوزر انا هديهولك؟ اللي بالك هو بيفتح فين؟ فيلد. ليه فتح فيلد؟ علشان انا اصلا قايل له انا عايز اغير السكوب اللي تبص لي عليه الدومين بارتيشن اللي اسمه ايه؟ اللي اسمه فيلد. مفهوم ولا مش مفهوم الحته دي؟ اروح قايل له اليوزر اللي اسمه احمد سرحان. اوكي. نيكست كونكت. كده بينقل الداتا تاني بس. كده الداتا بتاعت احمد سرحان بتتنقل. عشان كده هو الماتشنج هتبقى ايه؟ لو اخترنا الماتشنج الاول هيسيرش على يوزر اسمه احمد سرحان برضه. هي هي بالظبط. ماشي؟ وراح قايل له ايه بقى؟ فينش. معايا؟ بيقول لي بس لازم ريبليكيشن ما بين الاكتيف دايركتوري سيرفرز يتم علشان الدنيا تبقى ايه؟ افكتيف. اقول له فينش. كده خلاص ما بقاش في حد عندي في الديسكونكتد ميل بوكس. معايا؟ بص بقى. لو احنا جينا هنا وشغلنا كلاينت start this virtual machine وكده الاي بي سي خلاص اللوجن مبقاش فيه احمد سرحان. ما بقاش فيه احمد سرحان. start this virtual machine عشان بس تقوم تحس بالايه الجديد ان في دومينز جديده ظهرت عندنا في الفورست والكلام ده. دلوقتي حضرتك لو واحد بقى في فيلد بقى تاني واحد اسمه محمد امين او اي حاجه بقى نفس الكونسيبت. دلت الاكونت بتاعه. لا واحد جديد. واحد جديد بقى مفيش اي مشكله، هكريت له ميل بوكس جديد وخلاص سهله. أيوة. لانه اصلا اوريدي ما عندوش ايميلات. أيوة. انا كل اللي انا خايف عليه ايميلات الناس القديمه تضيع لما يبقى ليهم ميل بوكس جديد. مش عارف خليت في الميل في الاكسشينج يقرا من الفيلد. انا بقى بعد كده اخليه يقرا من الفيلد ولا بقى على ايه؟ انا زي ما انت عايز بقى، عايز تخليه يقرا من الفيلد هتغير السكوب للفيلد، عايز تخليه يقرا من الاي بي سي من سكوب او كده؟ لا مفيش. لو طلع فيك الاول بتتحول السكوب. يعني واحد يجي يقرا يقول له بقى سكوب ولا ايه؟ لا هو بص بقى دلوقتي الكلاينت لما يجي يلوجن عندي ايه؟ فيلد ظهر اهو. ماشي؟ ايه سرحان باسورد. طبعا احمد سرحان ده ملوش بروفايل على الاوتلوك لسه، ملوش لسه اوتلوك بروفايل، فهيبدا يخش في كنترول بانل. فاهم يا عز؟ ميل بس المكنه دي تبع اد هيكتب. دي مفترض انها هناك. مفترض المكنه دي هناك. كده افتكر ان المكنه دي هناك. كده ما يفرقش بقى حضرتك الاكسشينج معمول على فيلد ولا معمول على الاي بي سي؟ مش فارقه. مش فاهم. بالنسبه للكلاينت. اوكي. مانيوال. نيكست. مايكروسوفت اكسشينج. نيكست. السيرفر اسمه ايه؟ اسمه ميل 1 او الادرس بتاعه 192 168 1 201 صح؟ ايه اللي حصل؟ نيكست فينيش. بص بقى القوه في الموضوع، الراجل دلوقتي بقى هيفتح ايه؟ هيفتح الميل بوكس بتاعه صح؟ waiting to update. هو بس احمد سرحان ده اصلا كان له ايميلات قديمه ولا ملوش؟ كان له ايميلات قديمه؟ شكله كده ملوش. كان عندي بعت له 2 ايميل بقى. اه بص
ظهر عنده الكالندر معايا، السنت ايتمز اهي كلها زي ما هي، الديليتد ايتمز هيشوف فيها كل حاجه، الانبوكس بتاعه لو كان في ايميلات هيشوفها. مفهوم الكلام ولا مش مفهوم؟ ان شاء الله. فهمتوا احنا عملنا ايه ولا ما فهمتوش؟ السيناريو اللي انا بقوله لك ده مش شغل كتب، يعني الكلام دوت مش موجود في كتب، الكلام ده شغل عملي. ان انا عندي بيرنت وعندي تشايلد، اللي تشايلد ده ما كانش تشايلد، ده كان شويه ناس مرميين في الصحراء بيكونكتوا عليا بالساتلايت باكونتس موجوده في الاكتيف دايركتوري عندي ويشوفوا الميل بوكسز بتاعتهم. ربنا كرمنا وعملنا لينك ما بيننا وما بينهم، فعملنا لهم هناك تشايلد. مش معقوله بقى هيعملوا لوجن على التشايلد بالاكونت بتاعتهم اللي موجوده عندي على البيرنت، لا، لازم يبقى ليهم اكونت جديده. الاكونتس الجديده دي ما هياش هي نفس الاكونتس القديمه، ممكن تكون هي في الشكل، يعني احمد سرحان هنا واحمد سرحان هنا، الباسورد هنا واحده والباسورد هنا واحده، انما ده سكيورتي ايدنتيفاير وده سكيورتي ايدنتيفاير. احمد سرحان الجديد ده ما يعرفش يفتح الميل بوكس بتاع احمد سرحان القديم، فلازم اعملها بالشكل اللي انا قلت لك عليه ده. فهمت ولا ما اتفهمتش؟ السؤال هنا بس عشان اتفضل. دلوقتي باجي كاريت يوزر بقى جديد بقى، القديم ده اليوزر الجديد اللي هو في الفيلد دلوقتي اللي هو فيلد اي سي لوكال، تمام، عايز اعمل له بيل بوكس، تمام، هيبقى ات ايه؟ ات ايه؟ حلو قوي السؤال ده. انا دلوقتي عايز اكريت يوزر جديد في الفيلد. حلو، اليوزر الجديد ده هيتكريت في الاكتيف دايركتوري بتاع الفيلد، انما الميل بوكس بتاعه موجود فين؟ موجود في الاكستشينج، صح كده؟ اي يوزر عنده ميل بوكس في الاكستشينج لابد ان في ايميل ادرس بوليسي يخضع عليها علشان يبقى عنده ايميل ادرس. الايميل ادرس بوليسي بتقول ايه؟ بتقول احنا كلنا @abc.local. لو طلعت في الاورجنايزيشن كونفيجريشن هاب ترانسبورت هتلاقي في حاجه اسمها ايميل ادرس بوليسي. الايميل ادرس بوليسي بتقول ايه؟ الناس كلها ايه؟ اللي هي الديفولت @abc.local، صح؟ مش بس جواها next @abc.local. معنى ذلك ان انا لو رحت على الفيلد وعملت ريفرش كده وبعدين وقفت على اليوزر اللي اسمه احمد سرحان وجبت البروبرتس، هتلاقي ان الايميل ادرس بتاعه سرحان@abc.local. الا لو انت عايز تغيرها بقى، الا لو انت عايز تكريت ايميل ادرس بوليسي للجماعه بتوع التشايلد، براحتك. لو انا عايز اغيرها ماشي مفيش مشكله، لو انا عايز اقول الجماعه بتوع التشايلد دول يبقوا @field.abc.local، يعني لو عايز تعملها كده. بس زي ما اتفقنا عشان تعمل ايميل ادرس بوليسي لابد ان هو يكون عندك اكسبتد دومينز. يعني ايه؟ لازم تقول للاكستشينج انت هتاكسبت الايميلات اللي جايه للدومين اللي اسمه @كذا، صح؟ فلازم اجي هنا اقول له ايه بقى؟ على السيرفر نفسه، يا اما هكريت اكسبتد دومين، اقف هنا على نيو اكسبتد دومينز واقول له دومين جديد اسمه field.abc.local، وده اوثوريتيف دومين، يعني الايميلات بتاعت الناس دي جايه ريسيبيانتس موجوده عندي موجوده عندي على الاكستشينج سيرفر، ماشي؟ يا اما حضرتك تيجي في الديفولت بوليسي نفسها وتعمل حركه ظريفه قوي، انك انت هنا بدل ما هتقول له انت بتاكسبت abc.local انت هتقول له انت بتاكسبت الدومين اللي اسمه *abc.local، يعني abc.local واي حاجه .abc.local. * دي معناها اي حاجه .abc.local. فاهم حاجه؟ فاهمينها؟ لازم تعمل اكسبت الدومين علشان يظهر عندك وانت بتكريت ايه؟ ايميل ادرس بوليسي، لان الايميل ادرس بوليسي لما بتيجي تكريتها زي ما اتفقنا بيقول لك ايه؟ فاكرين؟ نيو ايميل ادرس بوليسي هتسميها مثلا field.abc.local.
بالنسبه للناس اللي ليهم ميل بوكسز عندنا ومكتوب في الديبارتمنت بتاعتهم ان هم تبع الفيلد معايا كده، نيكست اعمل ايه؟ اد اس ام تي بي ادرس، خليه @field.abc.local. مفهوم كده؟ فبدل ما بتكتبها بايدك انت بتعمل ايه؟ احنا بنقول له ايه؟ سيلكت اكسبتد دومين، فلازم يكون عندي اكسبتد دومين اسمه ايه؟ field.abc.local. لو انا ما عنديش بقى اكسبتد دومين اسمه field.abc.local، انا ممكن الدومين الديفولت اللي اسمه abc.local ازود قبليه استريك دوت. ده لو انت عايز كده، لو انت عايز الناس تخاطبهم على انهم ايه؟ @field.abc.local. بس طبعا ما اعتقدش ان في الريال انفايرمنت هتحتاج الكلام ده، لان في الاول او في الاخر هم في نفس الاورجنايزيشن، في نفس الشركه، هم موظفين عندي، بس هم في فرع تاني طبيعه شغلهم تحتم عليهم ان هم ما يقعدوش في الاداره، يروحوا هناك. انما كلنا في الاخر @abc.local. في طريقه اخرى ممكن استخدمها بدل ما اموف اليوزر عن طريق ان انا ادلت الاكونت بتاعه في الدومين اللي اسمه abc.local وارجع اكريته تاني في فيلد وبعدين اكونكت الميل بوكس القديم بتاعه على الاكونت الجديد. في طريقه ظريفه قوي كنا بناخدها في الاكتيف دايركتوري، انك انت تموف يوزر من دومين لدومين تاني عن طريق حاجه اسمها اكتيف دايركتوري ميجريشن تول. فاكرينها؟ اكتيف دايركتوري ميجريشن تول فاكرينها ولا نسيتوها؟ عارفها بس ما جربتهاش. الاكتيف دايركتوري ميجريشن تول دي عباره عن ايه بقى؟ انا اوريدي عندي هنا دومين وعملت تشايلد وفي يوزر اسمه اكس هنا. اليوزر اللي اسمه اكس دهوت هنقله في الفرع ده زي بالظبط الكيسه بتاعتنا. عملنا برانش جديد وعملناه تشايلد، فالناس اللي هي المفترض تكون موجوده في البرانش عايز اموتها في التشايلد. ممكن بدل ما دلت اكس وارجع اكريته هنا تاني، انا ممكن اعمل ايه؟ انا ممكن اروح جاي واخد اكس دهوت واعمل له موف. ازاي؟ باستخدام حاجه اسمها Active Directory Migration Tool. معايا؟ فاليوزر اللي انا هموفه ده لما بيتنقل بنفس البريفليجز والبرميشنز اللي واخدها. ليه بقى؟ هو السكيورتي ايدنتيفاير بتاعه هيتغير لان كل دومين بيبقى له سيت مختلف عن التاني. معايا؟ سكيورتي ايدنتيفاير اللي هو المفترض حضرتك بتاخد بيه بيرميشنز ورايتس وبيبقى مكتوب فيه انت ممبر في كام جروب، ممبر في كام سكيورتي جروب، تمام؟ هيتغير. بس الميزه ان هو لما تنقل اليوزر من هنا لهنا هينزل له حاجه اسمها سيد هيستوري. سيد هيستوري يعني ايه سيد هيستوري؟ سيد هيستوري دي معناها ايه؟ بجانب السيد الجديد اللي هنكريته لك في الدومين الجديد، احنا هنحتفظ بالسيد القديم بتاعك علشان تقدر ستيل تاكسس نفس الريسورسز بنفس البرميشنز والبريفليج اللي انت كنت واخدها ايام ما كنت في الدومين اللي اسمه ABC. فتتعمل ازاي بقى دي؟ تعالى ناخد يوزر تاني اليوزر اللي اسمه احمد سعيد ده. احمد سعيد ده المفترض ان هو هموهه هناك، بدل ما دليته وارجع كريته هناك، لا انا هعمل ايه؟ رايت كليك كده عليه واقول له موف. بس موف دي تنقل اليوزر من كونتينر لكونتينر تاني في نفس الدومين، فما تنفعنيش. ماشي؟ لو انا عملت رايت كليك عليه كده وشفت موف دي هتنقل اليوزر من كونتينر لكونتينر تاني ان ذا سيم دومين، فما تنفعنيش. فوقتها انا عايز استخدم التول اللي اسمها اكتيف دايركتوري ميجريشن تول زي ما اتفقنا. الاكتيف دايركتوري ميجريشن تول دي بجيبها منين بقى؟ السورس بتاع السيرفر نفسه هتلاقي فيه حاجه اسمها جوه الاي 386 هتلاقي فيه حاجه اسمها اكتيف دايركتوري ميجريشن تول. جوه الاكتيف دايركتوري ميجريشن تول فولدر هتلاقي الاكتيف دايركتوري ميجريشن دوت ام اس اي. هسطبها
ايه؟ انتوا تعبتوا ولا ايه؟ احنا لسه ما قلناش. قاعد معاك في الفجر الصراحه يعني مش هزهق. next accept next next finish. هلاقي بعد كده ظهرت عندي في الادمنستريتيف تولز اكتيف دايركتوري ميجريشن تول. رايت كليك كده، هقف هنا ورايت كليك واقول له ايه؟ يوزر اكونت ميجريشن ويزرد، يعني دخلني في الويزرد اللي اقدر اميجريت بيه يوزر اكونت. نكست. فبيقول لك الويزرد دي بتساعدك انك تميجريت يوزر كان موجود في دومين انتي 4 او جريتر او اكبر لدومين تاني في الفورست. هقول له نكست. تحب التيست ولا تميجريت على طول؟ ميجريت على طول. نكست. مين السورس دومين؟ اي بي سي. مين التارجت دومين؟ فيلد. صح كده؟ نكست. مين هو اليوزر؟ ايه سعيد. اوكي. نكست. عايز تحطه في انهي او يو هناك؟ احطه. شوف فتح لك فين؟ فتح لك الدومين بارتيشن بتاع الفيلد معايا. هقول له حطه لي في اليوزرز. نكست. ده ممكن بقى لو الراجل ده عنده رومينج بروفايل تنقله. تمام. ابديت اليوزر رايتس، مش عارف ميجريت اسوشيتد يوزر جروبس، يعني خده بالجروبس بتاعته. select how all migrated accounts should be named. don't rename accounts, rename with prefix, rename with suffix. ده ممكن كمان لما تنقله هناك تعمل له rename. ماشي. next. بيقول لك لو حصل conflict هناك، يعني لو رحت انقل اليوزر اللي اسمه احمد سعيد لقيت في يوزر هناك اسمه احمد سعيد، اعمل ايه؟ ازاي احل الكونفليكت دي؟ معايا؟ اجنور. نكست. فينيش. بيبدا دلوقتي بيقول لك ان بروجرس كوبد 1 كومبليتد، مفيش ايرورز. معايا؟ فينيش. فلو رحنا هناك بقى دلوقتي فتحنا اولا الاكتيف دايركتوري بتاعنا هنا، عملت ريفريش. لا، اكتيف دايركتوري ميجريشن تول انت ممكن تميجريت بيها حاجات كتير. لو دخلت جواها هنا وعملت رايت كليك هتلاقي في حاجه اسمها يوزر اكونت ميجريشن ويزرد، جروب كمبيوتر سكيورتي سيرفيس اكونت، حاجات كتير يعني. فاهم؟ حاجات كتير يعني. فاهم؟ لو رحنا عملنا ريفريش هتلاقي احمد سعيد اختفى. طب راح فين الراجل ده؟ جه هنا. جه هنا. اعمل ريفريش هتلاقي احمد سعيد. هل اتنقل بقى بالميل بوكس بتاعه ولا لا؟ والميل بوكس بتاعه موجود هناك على السيرفر. ماشي؟ الميل بوكس بتاعه موجود هناك على السيرفر وادي الايميل ادرس بتاعه. طيب هل احمد سعيد دلوقتي بقى لما يلوجن على المكنه الجديده في الفيلد ويظبط بروفايل جديد هيشوف ايميلاته القديمه ولا لا؟ عايزين نشوفها صح؟ تعال نروح للكلاينت، لوج اوف. لو شافها دي هتبقى افضل كتير قوي. لا، في طريقه ثالثه افضل منهم هم الاثنين. اصبر. ايه سعيد؟ باسورد لوجن تو فيلد. اوكي.
عمل لوجن زي العفريت، صح؟ كنترول بانل، ميل، شو بروفايلز، موجود. ايه؟ اتظبط لوحده. مش الايميلز بقى. تعالى بقى نشوف الايميلز. معلش برضه عشان خليك على السنة. سنت ايتمز، استاذ. سكينه في الحلاوه، صح كده؟ صح؟ في طريقه اخرى بقى انا ممكن اعملها، الطريقه البلدي اللي الناس بتتبعها علشان يعني الطريقه اللي انا هقولها دي دلوقتي بتبقى اكتر طريقه سيف ليك. الله يفتح عليك. طريقه بقى سيف يعني ازاي؟ الطريقه الثالثه بقى اللي الناس بتتبعها علشان تنقل يوزر من دومين لدومين تاني وتخليه اكسس الميل بوكس بتاعه اللي فوق، تمام؟ انها تعمل ايه؟ تخش بالاكونت بتاعه القديم على الاي بي سي وتفتح الميل وتبدا تاكسبورت الايميلات بتاعته كلها على بي اس تي فايل، على ملف دوت بي اس تي، ماشي؟ وبعدين ندلت الاكونت ده خلاص مش عايزينه ونكريت للراجل اكونت جديد هنا، كريت له ميل بوكس جديد، وبعدين لما ياكسس الميل بوكس الجديد بتاعه نبدا ناخد البي اس تي فايل نعمل له امبورت في الميل بوكس. دي الطريقه البلدي ناس كتير بتتبعها يعني، فاهم؟ بس بيعملوا الطريقه دي علشان يتاكدوا ان الدنيا يعني مش هتهيس، يتاكد ان الدنيا مش هتهيس خالص. ايميلاتي معايا على ملف اخدها من هنا من القديم واعمل لها امبورت في الجديد. الطريقه الثانيه دي كويسه، انا شايف ان هي الطريقه الثانيه دي كويسه. مفهوم الكلام ولا؟ ده كان السيناريو. مش هنعملها يعني ايه؟ هنعملها بس لما ناخد البي اس تي، لما نفهم يعني ايه بي اس تي. لسه البوب 3 اكونتس، ماشي؟ صعب الكلام كده لحد دلوقتي ولا في اي مشكله؟